السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ ميدوشا. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وصفتنا اليوم هي خبيزات محشيين باللحم الدجاج والخضر والجبن، بعجينه هشه وطريه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. سي دي بتي بان فارسي افيك اون بات موالوز. عندي هنا المقادير تاع العجينه 200 مليلتر ماء و200 مليلتر حليب دافيين و200 مليلتر زيت ومغرفة كبيرة سكر ومغرفة كبيرة خميرة حبيبات ومغرفة قهوة ملح و5 كيلات فرينة. كل كيلة دير 150 غرام. ونشوف لا نديرهم كامل ولا نقص ولا نزيد. ندير 200 مليلتر تاع الماء، 200 مليلتر دو لي، 200 مليلتر دو تياد avec une cuillère à soupe de sucre, cuillère à soupe de levure sèche. Je la laisse agir pendant 10 minutes. Je la couvre, je la laisse agir. غطيها وخليها 10 دقائق. والآن بعد 10 دقائق après 10 minutes je rajoute les 200 ml d'huile، 200 ml زيت، وغرفة قهوة ملح، une cuillère à café de sel. ونبدأ نضيف الفرينة. je commence à ajouter la farine petit à petit. نزيد الفرينة هكذا ونخلط ونشوف. فوالا نخلط ونشوف. لازم تحصل على عجينة طرية. هكذا نزيد ونشوف. انا هاني هنا ما كملتش الفرينة كامل، دات لي 4 كيلات ونص. كل واحد واش عندها فرينة، كاين الفرينة تشرب وكاين اللي ما تشربش. ونخدمها على طاولة العمل. جو لا ترافاي ان تي بو سور بلون ترافاي حتى ترجع ملسه. ونديرها في الصلادي ونغطيها ونخليها تطلع ساعة ونص حتى لساعتين حسب الجو. je la mets dans un saladier, je la couvre, je la laisse lever pendant 1h30 à 2h. وهنا نروح نحضر الحشوة. je vais préparer la farce. عندي بلون دو بولي هاشي، عندي صدور دجاج رحيتهم واحد 700 غرام، وعندي حبة بصلة مفرومة، ان اونيون هاشي، ان بوفون روج، بوفون فير، اون طوماط كوبي اون بتي مورسو، فلفل اخضر وفلفل احمر وحبة طماطم قطعتهم. وعندي هنا التوابل، ايون بودر، ثوم مرحي، جنجبر زنجبيل، بابريكا دو، فلفل احمر حلو، فلفل لكحل، بوفون نوار، كزبر مرحي، كوريوندر ان بودر وكمون كوما. ونبدا نقلي البصله في غوفنيغ لونيون هكذا 2-3 مينوت. خليها تقلى دقيقتين 3 ونزيد اللحم. نقلي اللحم ثاني في غوفنيغ لا فيوند افيك. والان نزيد الملح لو سال ونزيد التوابل. جو راجوت لي زيبيس وخلي يطيب. جلاس لا فيوند كوير ان بتي بو، نخلي اللحم يطيب شويه. ومن بعد نزيد الخضر. جو راجوت لو بوفرون فير اي لو بوفرون روج اي لا طوماط et je laisse cuire à feu doux. وهنا بعد ما طابوا نقص للنار ونزيد الزيتون. j'ai des olives vertes que j'ai coupé en morceaux. j'ai baissé le feu et je rajoute les olives, le gruyère râpé. عندي هنا واحد 100 غرام جبن مبشور، 100 غرام de gruyère râpé. je mélange bien jusqu'à ce que le fromage fond et j'arrête le feu. خلي حتى يذوب الفرماج ونطفي النار وخليها تبرد مليح. فولا ليسي بيان غوفوادير. وهنا نروح للعجينه. راكم تشوفوا ضعف الحجم تاعها. جلا دي غاز. فوالا ونحطها في طاولة العمل وشكل بها حربوش. je la mets sur le plan de travail. je forme un boudin que je coupe en petits morceaux, en plusieurs morceaux. نقطعوا القطع صغيرة هكذا على النص، وكل قطعة نزيد نقطعها على النص هكذا. وانتوما شوفوا لا حبيتوا ديروهم صغار زي قل من هكذا زيدوا ديروهم كريات صغار. je forme des boules. نحطهم في بلاطو ونغطيهم من بعد بطرشونة ونبدا نحل بالوحدة.
هكذا نحل على سمك نص سنتيمتر. Je l'étale sur un demi-centimètre à peu près. ونحشيها. Je la farce avec la farce que j'ai préparée. احشيوها مليح يعني عمروها ونلمها هكذا في الوسط. je la ferme كما راكم تشوفوا comme vous voyez. Voilà, je la mets dans un plateau que j'ai plateau اللي دهنته بالزيت. ونزيد نحل واحدة أخرى قدامكم باش تشوفوا. سهل يعني التشكيل تاعها سهل مرة. وما تخافوش ما تحللكمش. زيروا مليح يفو بيان فيرمي ما يخرجش الجبن اللي فيها ولا. الان هيا جلي ليسي غوبوزي اونكور مونتي ونجيب صفار بيضاء. جمعنا ان جون دوف افيك ان تو بتي بو دو لي. صفار بيضاء مع شويه حليب وندهن به الخبيزات هذو. جو باديجون لي بان افيك. ونزين بالغران دو سيزام بلون السمسم الابيض. تقدروا ديروا سانوج ولا هاي وحده انا راح نديرها بالسانوج ثاني. ونلوحها في الفرن على 180 حتى يطيبوا مليح. Je la mets au four à 180 juste une demi-heure à 45 minutes. وهاكم تشوفوا النتيجة كيفاش يجي روعة. هذه هي الوصفة تاعنا. يعني سرعت الفيديو شوية باسكو طويل بزاف. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم وشهية طيبة وبالتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.